السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، صبحكم الله بالخير. حلقة جديدة من كرة على الماشي. راح أتكلم اليوم عن انتقال مالكم إلى الجزيرة الإماراتي قادما من الهلال السعودي، وإنهاء العلاقة التعاقدية لمالكم مع الهلال، وإيش اللي وصل الأمور لهذه الدرجة. أولا، لما يكون عندك مدرب زي إنزاغي فيجب أنه يكون التفريط في النجوم بهذه الطريقة. مدرب هو يعتقد أنه الخلل في مالكم، لكن الخلل أصلا هو في مخه، هو مو في مالكم. مالكم واحد من أفضل اللعيبة اللي جو في تاريخ الهلال، مو بس في الهلال، لا، في تاريخ الهلال. قدم كل شيء ممكن يتخيل المشجع الهلالي. كان يستحق كل مليون اندفع فيه. لما الهلال جابه ب60 مليون ما كان الهلال ابدا خسران، بالعكس كان كسبان. و الهلال يعني استفاد من اللاعب، واللاعب قدم روحه من اجل الهلال، وما زال ان شاء الله. اكيد انا واثق انه هو عاشق للهلال، لانه جمهور الهلال اللي كان ينادي باسم المباراة الاخيرة يعني اكيد 100% ما راح ينسى النجم مالكم دي أوليفيرا، اللي يعني سيبقى محفور داخل قلب كل هلالي. إنزاغي لما قرر انه هو يعني طبعا اول شيء حسبي الله ونعم الوكيل فيه، هذا اولا. يعني لما قرر انه هو يفرط بمالكم، انا بس ودي افهم شيء واحد بس، يعني احتاج افهمه، انه هل انت اصلا عارف انه مالكم ده هو اهم لاعب في الهلال؟ لا والله انت ما تعرف. انت بس يعني زي ما بيقولوا مدرب على بال ما تفرج. تعرف اللي هو في فيلم اسمه فيلم الناظر، يقول لك مدرس فرنساوي ومدرس تاريخ وفرنساوي على بال ما يجيبوا مدرس تاريخ. فهذا هو فعلا، يعني لأنه لا يفقه أي شيء أصلا في التدريب ولا أي شيء، ولكن احنا مجبورين عليه بسبب العقد الفلكي اللي وقع الهلال معه. والهلال دفع ثمن هذا العقد، وقعد يعني ما زال يدفع ثمن وجود هذا المدرب اللي جعل الهلال يقدم أسوأ كرة قدم له في حياته. من يوم ما الهلال تأسس الهلال لم يقدم أسوأ من المستوى اللي قاعد يقدمه. ولكن يعني إن شاء الله أنه لكل شيء نهاية، وإن شاء الله أنه نفتك من ذا المدرب اللي جالس يبيع كل النجوم. يعني باع حارس لم يستفيد منه نهائيا، حارس كان مشروع أسطوري، مشروع حارس أسطوري في الهلال، باعه. ولكن زي ما بيقولوا في مثل يقول لك ايش، يقول لك البلد اللي مالك حاكم فيها انت عارف هتكمل البلد. للاسف الشديد مدرب اقل ما يمكن ان يقال عنه انه دمر تاريخ الهلال. لا مو دمر تاريخ الهلال، هو دمر كل شيء جميل في الهلال. مو بس تاريخ الهلال، دمر كل شيء جميل في الهلال. دمر الكرة الجميلة، دمر المتعة اللي جمهور الهلال، يمكن الجمهور الوحيد كان في المملكة العربية السعودية اللي مو يروح علشان يشوف فريقه يفوز، لا، هو يروح عشان يستمتع. ولكن المتعة هذه، حتى المتعة هذه اللي احنا كنا بنروح نشوف الهلال يلعب بيها، انحرمنا منها. طبيعي انه تكون النهاية انه لاعب زي مالكم، لاعب كبير جدا، يرحل من الهلال. كل التوفيق مالكم. ان شاء الله يا رب نقدر نعوضه، اظنها صعبة بل مستحيلة، لكن ان شاء الله انه كل شيء ممكن. بس هذا كل اللي عندي. اشوفكم فيديو اخر. السلام عليكم.